أفلح من صلى على محمد وآل محمد. أرقى كالسيوم وفيتامينات العمر 3 اشهر وانت صاعد، مفيد للريش، مفيد يعني هواية هواية هواية. هاي عندنا صمون بايت، انا قاعد اشي قليل مي. هذا عندنا بيض هو وقشوره، بيض نظيف كل شي ما بيه. سنجي نكمل الطريقة. نعطي اعجن البيض كله هو وقشوره. بعد ما صار بهالحلاوة نجي نقدمه الكتاكيت. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. الكثرة مو زينة، الكثرة همينة بالعدد هيك كمية، وهم بالأوقات، يعني مو باستمرار، خلينا نقول كل أسبوعين هاي الطريقة مرة. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. مفيدة للعظام، للريش، الكل شيء، الكل شيء. هسه انا عشيتهم من هاي، راح اخليهم يكملون الاكل والنوبه ذب البلت. هسه راح اراويكم بعدين ننفرهم كلهم، راح اراويكم شلون يستقبلون الاكل بعدهم هسه. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. باع الاستقبال ما شاء الله، باع الاستقبال، رغم هذا انك بعد ما يدرن بالاكل. والامايات لانهم متعلمات كتلن رواحتن لا سمعونهن على الاكل، بقى عندي راح انطيني، يعني انا ما انطيت كميات كلش هواية، كميات عالية ويصير تعجن عتن بالمعدة، لا، شي ياخذ المخلص الفيتامينات من يمه وخلص.